So راح اخلي حامض، ملح، زيت زيتون ونعناع. يا عمي اني السلطات بيدي تجي perfect. دجاج راح احضر زيت زيتون، دبس فليفله، كزبره. صار له 50 دقيقة بالفرن. نمسح ال chicken كله. راح اخليه بالفرن على مود يتحمص من فوق، شي تقريبا 10 minutes. يا عيني يا عيني، جهز الاكل، برغل جاهز والسلطة جاهزة. let's eat. صار وقت بسومة ذوقوا وياكم. Let's try. نذوق ال potato. Oh my God. أجرب بالخبز صراحة. يلا baby. Okay. Salad. وراح شنو اسوي؟ راح اخلي شوية من المي. هاي شو نقولها؟ لقمة السعادة. بالخبز دمار. يعني I can't stop. عمي شنو أنا؟ أنا مكاني مو هنا أبدا، مكاني مو هنا. تبسي الدجاج so good.